أهلا فيكم في قناتنا قبل ما نبدأ إذا كنتم متحمسين للحلقة الجديدة أعطونا لايك للفيديو ولا تنسون تشتركون في القناة عشان يوصلكم كل جديد أول بأول ويوم ما نبدأ فكرة ما ترك نقطة من دم ليلى ويا صوت على الأرض وطق إدريس بالرصاص صراحة هذا اللي لا ادريس، لكن فكرت من المفروض يبتعد عن خليل ابراهيم اذا كان يبي يعيش، لان الاعداء ما راح يوقفون عند اي حد عشان يتخلصون منه، واول ما يشوفونه راح يطلقون النار عليه. طبعا باستثناء فرهاد واسكندر، هالثنائي راح يظلون واقفين مع خليل ابراهيم، اساسا قد كان يبي الفكرة ولما اطلق النار على ادريس، الوضع صار مشتعل اكثر. وبنسبة كبيرة إدريس رح يموت بعد هالإصابة لأن دورة انتهى وكان واضح أنه ما رح ينجو ومع موته تولي راح يصير شخص أكثر وأشرس وبيحاول يخلص من كل عائلة ليتو يعني بالمختصر نديم زينب شوتا فكرت والباقي كلهم خطر دام تولي جود على قيد الحياة من جهة ثانية فكرت أخيرا عرف حقيقة أوز وخليل إبراهيم لكن بصراحة التأخر واجد كان لازم من زمان يسأل خليل إبراهيم من أنت وشو وضعك لكن بعد ما عرف هالحقيقة رح يتخذ موقف منهم لأنه بيحس أنهم استغلوه مثل زينب بالضبط لكن بسرعة راح يفهم أن خليل إبراهيم كان دائما يحميه ويدافع عنه وكان نفعه أكثر من ضره عشان كذا برأيي لازم يكون ممتن له مو أنه يبتعد عنه ويصير ضده وبالنهاية إذا يبي يظل عايش لازم يكون مع خليل إبراهيم واضح ان فكرة رح يكمل في طريقه مع خليل ابراهيم هوز وما راح يخرب صداقتهم بسبب هالحقيقة ورح نعرف في الحلقات الجاية اذا معرفة فكرت بهالحقيقة كانت صالحة او لا وعلى الاغلب خليل ابراهيم هو اللي خلى زينب تأخذ فكرة ذاك المكان السري يمكن لانه حس أنه عنده الحق يعرف الحقيقة لكن ممكن كمان يكونوا يتكلمون عن المجنون ورح نعرف اكثر قدام أما عن مشهد المكبرة فعلى الأغلب ما أحد صعب غير إدريس والحراس يمكن أيهان يحيى شتوا انتباه الجماعة لما أطلقوا النار من الخلف فكلهم راحوا يطالعون في ذيك الجهة وهالشي خلى خليل إبراهيم والبقية ياخذون حذرهم ويحتمون يعني مرة ثانية فكرة مدين حياة لخليل إبراهيم لو ما خطط خليل إبراهيم للموضوع كان فكرة ممكن يموت في ذاك المكان الحين وش رايكم؟ تتوقعون إدريس مات؟ وش راح يسوي فكرة بعد اللي صار؟ ليش خليل إبراهيم كان الحقيقة لفكرة؟ وهل المجنون يعرف عن هالشيء أو لا؟ عطونا آراءكم في التعليقات أما بالنسبة للحلقة الجديدة فهي تأجلت بسبب عيد الفطر ورح تنعرض يوم 10 أبريل وبالنسبة لنسبة المشاهدة، الحلقة الماضية حصلت على 5.63% بالفئة الكلية، لكنها نزلت في الترتيب الأول، وجابت 3.28% في فئة الدول الخارجية، وارتفعت للمرتبة الثانية. وبكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تدعمونا بلايك وتشتركون في القناة عشان يوصلكم كل جديد أول بأول. نشوفكم في فيديوهات جديدة، في أمان الله.